هل سمعت قط عن تجارة البيانات؟ هل تعلم السر وراء النجاح في الانتخابات الرئاسية؟ هل تعلم من وراء جمع بياناتك وبيعها؟ تلفزيون بكل تأكيد. تعتبر تجارة البيانات أحدى النشاطات التجارية في عصر العولمة، وتعتبر عنصرا رئيسيا في التوقع المستقبلي لإيصال الخدمة للجمهور، تحديد نسب النجاح والفشل في الانتخابات الرئاسية، تحديد نسب رضا الناس في شراء منتجات معينة، في تقدير تقبل المجتمع لأفكار جديدة. أبرز من يعمل على جمع البيانات. إن أبرز من يقوم بجمع البيانات هي شركات محركات البحث والتواصل الاجتماعي، منها جوجل، فيسبوك وتويتر. Parliament's Media Committee has released internal Facebook documents which reveal how the social media site collected and managed users' data. The records are from a lawsuit filed by the U.S. by app developer 643. Facebook apparently gave preferential treatment to some companies and app developers by allowing them to access more user data than others. وبما أن جوجل تعتبر إلى حد بعيد محرك البحث الأول، ومن خلال خدماتها المجانية الأخرى مثل الجيميل وخرائط جوجل، هناك تبادل في مقابل الخدمات المجانية التي تقدمها، حيث يتم جمع الكثير من المعلومات الشخصية الخاصة بك من قبل جوجل لتطابق شخصية الخبرات الإعلانية المستهدفة، ويتم ذلك من خلال اسمك وعنوان بريدك الإلكتروني ورقم هاتفك ومعلومات بطاقة الائتمان ونمط الاستخدام واتصالك بمواقع الويب الأخرى، ويتم معرفة المزيد عنك من خلال طلبات البحث وإضافة كلمات AdWords وتقنية جوجل الأخرى، وكما تخزن جوجل من خلال كروم المعلومات في المتصفح عبر وحدة تخزين المتصفح المحلية لمعرفة تفضيلاتك. أما مواقع الشبكات الاجتماعية مثل الفيسبوك وتويتر، فيتم جمع أكوام من المعلومات الشخصية بما في ذلك الأعمار والأصدقاء والمصالح عند الاشتراك، وبذلك يتم جمع الكثير من المعلومات دون أن تكون على بينة من ذلك. على سبيل المثال، أزرار لايك في الفيسبوك التي تتضمن معظم مواقع الويب والتي يتم تضمينها من أجل السماح للزائرين متابعة صفحاتهم، تحمل رمزا يسمح لشركات الشبكات الاجتماعية بتتبع تلك الحركات أو حركات المستخدمين حتى إذا لم ينقروا على تلك الأزرار. لماذا تقوم الشركات بجمع وبيع وشراء وتخزين البيانات الشخصية عبر الإنترنت؟ ببساطة، تقوم الشركات بجمع البيانات الخاصة بك من أجل بناء ملف تعريفي خاص بك، والتي يمكن استخدامها لتقدم لك المنتجات والخدمات المستهدفة وغيرها. وقد أصبح هذا العمل كبيرا الآن، والعملاء على استعداد لدفع الكثير من المال لمثل هذه البيانات التي يمكن أن تساعدهم على استهداف قطاعات محددة من السوق. أبرز من يقوم بشراء هذه البيانات. تقوم شركات داتا لوجيستكس بتتبع مستخدمي الفيسبوك الذين يشاهدون إعلانات لمنتجات معينة حتى في نهاية المطاف يتم شراؤها في المتاجر المحلية. So let's look at some of the highlights that came out through the investigation. More than 150 companies, most of them based in the Silicon Valley, tech companies, but also automakers, banks, media organizations, had critical access to information. Now, Suhana, you mentioned some of the big ones, Spotify, Netflix, and Royal Bank of Canada. Many Canadians might be surprised to find out were involved in this. Often the users did not know that their information was being shared. They wouldn't have an ability to opt out of the information being shared. And in some of these instances, including reportedly with the Royal Bank of Canada, these companies would have access to one's personal messages and even the ability to delete those messages if they wanted to. من خلال ماذا يتم معرفة هذه البيانات؟ يمكن وصف وسطاء البيانات على أنها شركات متخصصة عبر الويب لجمع معلومات عن المستخدمين وعرض الإعلانات ذات الصلة، ويستضيفون عددا كبيرا من الأطراف الثالثة التي تلاحظ من يأتي إلى الموقع ويبني ملفا شخصيا حولهم، ومن خلال تتبع حركات الويب الخاصة بك عند اجتياز من موقع إلى آخر
يقوم سماسرة البيانات بتطبيق أدوات مثل الكوكيز، منارات الويب والعلامات الإلكترونية ومجموعة متنوعة من الأدوات الأخرى. هل من الآمن القول بأن خصوصيتك يتم تداولها مقابل المال؟ نعم، وبكل تأكيد. الاحتياطات اللازمة لحماية بياناتك. إن الاحتياطات اللازمة التي يمكن اتخاذها لمنع سرقة البيانات الشخصية الخاصة بك: ألا تستخدم هاتفا ذكيا، وألا يتم فتح أي حساب في مواقع التواصل الاجتماعي، وهذا بكل تأكيد قد يكون مستحيلا في هذه الأيام. ومع ذلك هناك أشياء قليلة يمكن استخدامها للحفاظ على بياناتك: مسح ذاكرة التخزين المؤقت على الإنترنت وملفات تعريف الارتباط، التصفح في وضع التصفح المتخفي، استخدام برنامج أمان جيد لتأمين جهازك، وتوخى الحذر بشأن المعلومات التي تقدمها عبر الإنترنت. والأهم أن نبدأ باستخدام برامج اجتماعية محلية، ومهما فعلت سوف يتم التتبع. لا يوجد مكان للذهاب، لا مكان للاختباء ما دمت على الإنترنت. وتذكر، لا خدمة مجانية هي في الواقع مجانا.